الحبايب، رجعت لكم في فيديو جديد وفي حلقة جديدة من السيرفر خليج كرافت. let's go، let's go يا شباب. طبعا جوعان، ما عندي اكل، خلنا نروح نشتري باكيت من مطعم ماكدونالدز. يلا بينا نروح ماكدونالدز. جيناك ماكدونالدز، بس شلون هاي؟ ما شباب، اليوم هاخذ دجاج. ما عندي فلوس. ما تقولون انا ابوق، مو ابوق، مو اسرق، ارجع يعني هنا ومنا ومنا. اتمنى يصير عندي دايم 10 دولارات اعطيك. ما هذا let's go، let's go. طبعا هذا ال pumpkin جدا مزعج، ما ادري من سواه، بس انا ما ادري شو سو. ايش بدي يعني؟ انا اروح هذا بيت الاسطوري يا شباب. شباب، شنو هذا؟ شلون من المحل؟ اوه، دجاج، بيتزا ولا بيتزا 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 بيتزا. شو؟ نعم، طبعا شباب، هنا انا ما عندي رسمة والله، ما يصير هيك. هاي يعني واحد يترسبن هنا. هاي شنو؟ مغرة، هاي شو مغرة؟ هاي ضربة واحدة مات. والله انا شو ادري يعني. يا شباب، let's go. طبعا انا اليوم بس اشوف كم هاي المدينة. let's go. وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم هذا الفيديو واستمتعتوا. لا تنسون باللايك، وهنزلكم بعد فيديوهات كله، يعني هواي يقبل، انا جاي انزل فيديوهات صغيرة. بالحلقات الجاية اسوي اشياء بالسيرفر واطوره. وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم واستمتعتوا بالفيديو، حطوا لايك واشتركوا بالقناة، و bye bye.